مومبو. جمهور المغرب ركبنا الرعب وصافرتهم كانت في ودنا مع كل لمسة. مومبو حكى في بودكاست عن تجربته في ملعب الأمير مولاي عبد الله بالرباط، وقال كلام صريح جدا: ضغط مش طبيعي. قال إن عمره ما حس بضغط في حياته زي الماتش ده. من أول ما نزلوا يسخنوا والتوتر كان واكلهم، والجو في الملعب كان مرعب. مش عارفين نطلع بالكورة. اعترف إن الكاميرون لعبت شوط واحد بس عدل وهو كان الشوط التاني، لكن في الشوط الأول تاهوا بسبب تصفير الجمهور المغربي مع كل لمسة للكورة، وده خلاهم مش عارفين يبنوا هجمة. ظلم تحكيمي. مومبو شايف إن كان ليهم ضربة جزاء واضحة ما اتحسبتش والفار ما نفضش، بس ختم كلامه بروح رياضية وقال دي كورة ودي حاجات بتحصل. رأي الجمهور في التصريحات دي: جبهة السخرية. هنا رأي بيقول في الآخر العصاية جت في النص الدار والكاس راحت للسنغال، قصده إن المغرب برغم كل ده خسرت البطولة في ملعبها. جبهة الهجوم على المدرب. ناس شايفة إن المغرب ضيعت البطولة بسبب مدرب هاوي معرفش يتعامل مع اللحظات الحاسمة. جبهة المعايرة. في شوية قالوا بدأوا خناقة مغربية جزائرية كالعادة، حد بيقول للمغاربة 50 سنة من غير لقب أفريقي، والتاني بيرد عليه إحنا رابع عالم وبطل عرب وبطل أفريقيا للمحليين والشباب، انتوا فين؟ اتهامات بالغش. وصل الموضوع لاتهام بعض الفرق بالفوز ببطولات قديمة بالمنشطات أو الغش، والجو قلب تلقيح وكلام تقيل.